رفرفت معنى البيارق. يا حناجر أنشدي، فرحتي بالعيد تكبر يوم أشوفك تنشدين. مرحبا بالسعد كله يا مباسم، رددي سيد السلطان. إهنا بعيد 45 واندلع إحساس شعري ثاير يغلي غلي، وهيج بفكري مشاعر للوطن قاشتي، لين بدت أكتب هالقصيدة والقلم وقف يدي. قال اتركني لحالي بسني قبضة يدين، وحدها الأقلام تكتب نهضة وفجر الندي. صرت جاهز للتحدي، وينك انت يا رهين؟ كلنا في صف واحد بالتلاحم نعتزي، وسيوفنا تنطح سمانا بمحزن وخنجر امين. كلنا في صف واحد بالتلاحم نعتزي، وسيوفنا تنطح سمانا محزم وخنجر ثمين. ما يشاركنا وطننا غير من طبعه وفي، ولا يحكمها الشريعة إلا قرآن مبين. ما ينابينا السفيه ولا يزعزعنا الشقي، ما يبكينا العذول ولا يفرحنا الكهين. متماسكين بدين واحد لا أبد، ما ننثني لحمة فينا تجلت من دهور ومن سنين. ما ينابينا السفيه ولا يزعزعنا الشقي، ما يبكينا العذول ولا يفرحنا الكهين. متماسكين بدين واحد لا أبد، ما ننثني لحمة فينا تجلت من دهور ومن سنين. وانتشت فينا الكرامة والشهامة تنطري، واعتلت نعم الزعامة بنهج طابوس الأمين. الله جابه للشدايد في وجوده نحتمي، نصرة أهل الدين مكسب في صراط المسلمين. العفو والصفح دايم شيمة الرجل السخي، والسماحة في المذاهب من خصال المحسنين. ونادى بأشكال التقارب والتآخي بالسعي، واحتوى أجسام القضايا حنكه وعقل فطين. والتعصب قال عنه مدعين بلا وعي، واهدى للعالم سلام بكل وساطة وكل لين. نفخر بفذ حكيم مثل قابوس الأمين، ويشهد التاريخ إنه ما عرف مثله قرين. نفخر بفذ حكيم مثل قابوس الأبي، ويشهد التاريخ إنه ما عرف مثله قرين. للعمل يوصو يأمر، للكسل ينهي نهي، للشعب حكمة ومآثر نقتفيها ونستبين. مقتدي بعهد الخلافة وسيرة أصحاب النبي، في خشوعة بكل ركوعة يقتديها ويستعين. نحمد الله قد عطانا وما عطى مثله عطي، عظم المعطي عطانا وهو عظيم المعطيين. ونشكر الله في صباحه والظهيرة والعشي، حكم السلطان فينا من سلالة مخلصين. كل سنين اللي قضاها في القيادة عسكري، واطلبك ربي تطول في حياة المنجزين. ومؤسسات الدولة قامت واستجابت للذي، المواقف بهتنادي والصعايب لهتلين. وانذكرته بالفعايل بكل حاجة ما أفي، ويش بذكر ويش أخلي؟ يا حضارة خبرين، علميهم بالعظايم بالحقايق أكدي. كيف كنا وكيف صرنا وكيف كان الأولين؟ يا كثرها من فوارق بالمقارن ما تجي، من التأخر للتحضر للصدارة متوجين. وبختم بياتي بحكمة وهي خلاصة مقصدي، من وعد شعبه وأنجز قد ظفر دنيا ودين. من وعد شعبه وأنجز قد ظفر دنيا ودين.